في نون عيني بارق الوش ملايح. يا مرحبا ترحيب البدو بالبرق. جعل السحابة اللي مع برق ورعود يمطر على دار الولي في سكنها. جعل السحاب اللي سقى ديرة الأجواد تتابع برك تهذيب وتربع الديرة. وليه هالمطر بالذات ريحه وصبه كأنه رسول بين الأحباب بالذات. أشتاق فيه لشوفتك وأتنبه للي نسيته من مواقف ونظرات. عرب قلبك مثل قلبي